السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله راكم ملاح. اليوم وصلني هذا ال colis من la Chine، حبيت نفتحو معكم نديرو له unboxing نشوفو واش فيه. الله اعلم الله اعلم الله اعلم. هذه ممحات تاع العجينه. Voilà، هاي ليكم la gomme تاع العجين. Demande زوج normalement قعدولي واحد 40 يوم هكاك باش وصلوني للجزائر، من la Chine للجزائر 40 يوم. Mais la gomme حاجة مليحة بزاف، مليحة بزاف les dessinateurs و les dessinent ويخدمو l'art وكلش. نفتحوها تشوفو كيف دايرة. Voilà، نشوفو عجينة مليحة بزاف بزاف. كيما هكا برك وتقوميو كيما تحبو نتوما، تقوميو les détails هذوك الصغار وكلشي. Voilà، الناس اللي حابة تشري ولا مهتمة كونتاكتيوني برك في ال privé ولا روحوا لي الانستغرام تاعي راني حاطه في ال profil، ومرحبا بكم خوتي.